أنا كنت كبير معلوم شوف هذا شوية نار يجي بعدين بوم برا. أنا هنا ما في طنجرة كبير ما في بس هذا آخر معلوم. أنت عايز تجيب طنجرة كبير لازم واحد طنجرة كبير. السلام عليكم. عليكم كيف حالك أخوي؟ كويس؟ شوف أنا طنجرة كبير معلوم. أنا طنجرة كبير. هذا شو كيف في نار بعدين بوم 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 برا معلوم. ركب طنجرة واحد كبير. تاني مرة أنا كلم جسم أنا كلم بعدين جيب صلصة سوا سوا طماطو سوا سوا واحد طنجرة كبير. أوكي أوكي. كلام هذا محل 10 كيلو موية بس. أوكي 10 كيلو موية كده سبعة 8 كيلو 10 كيلو موية أبي كده. أوكي السلام عليكم. لازم كبير.